200 ايوه. انك انت طب استنى يا حاج استنى. طب في فلوس تانية وقعت منه نشوفها؟ في فلوس تانية، في فلوس وقعت منك تانية؟ فلوس تاني؟ ده بس؟ طيب انت بس انت سامعني؟ انت مركز معايا؟ بس انت راجل، انت راجل امين يعني، راجل امين. بص يا حاج، انت امين يعني، انت ما خدتش الفلوس، اتاكدت منه ان هي خلاص بتاعته؟ الله اعلم. انت ابعد ده. بس انت مسامح؟ انت مسامح؟ مسامح لله؟ طيب بص طب انت عارف انت خدت دول ليه؟ ليه؟ جاي من عند ربنا، بس ليه بقى؟ الله اعلم. عملت ايه في يومك النهارده؟ كنت امر من البدايه. انا عايز فلوس